اذا بالنسبه للشرموله ديال الدجاج اللي غادي نحتاجو اليوم، فبالنسبه 4 دجاجات. هنا انا ناخذ البانيو فين غادي ندير الشرموله. عندي هنا تقريبا واحد 4 كاس صغير او 4 كاس ديال لاصوص صوجا ولا نص كاس على حسب شنو غادي ديروا. هاد لاصوص صوجا شنو غادي ندير معاهم؟ غندير معاه واحد معلقه صغيره ديال الهريسه، ما بقاش عندي الهريسه بزاف، فغادي ندير شويه ديال الصلصه الحاره. الحروره على حسب نتوما شنو كتبغيو، ولكن هاد البسطيله هادي وهاد الشرميله خاصها تجي كوميم شويه حاره. غندير الا كان عندكم طباسكو ديروا اتونسيون، لان الصلصه الحاره راه قليله في الحروره على طباسكو. فتقريبا هنايا درت واحد 4 ديال القرعه. غادي نبدا كنضيف بشويه ديال التوابل. فغادي ندير الضمه ديال البنه ديال الحوت، اللي بغى يستغنى عليها يستغنى عليها، ولكن بما اننا دايرين بسطيله بنكهه الحوت فضروري من الضمه ديال البنه. عندي هنايا 4 على حسب كل دجاجه فيها ضامه وحده. غادي ندير 2 معالق ديال سكينجبير مقدرين يعني وافين. غندير كذلك تقريبا كتبغي الكمون واحد 2 معالق حتى 3 صغار ولكن وافين ديال الكمون. البزار ما غنكثرش لان عندي الحار، ولكن غادي ندير كوميم واحد معلقه ديال الابزار. الا كان البزر الابيض من الاحسن. غادي ندير شويه ديال لا سيبوليت، غير شويه مقدار ديال المعلقه. غادي ندير عندي هنايا بهارات السمك ولا توابل السمك، فغادي ندير خير الله تقريبا واحد شكرا، غندير تقريبا واحد 2 المعالق كبار. انا غنحلو بحال هكا باش مباشره باردون. فغندير 2 معالق كبار ديال توابل السمك. هنايا غادي نحركو مزيان هكا. فغندير كما قلت واحد. هاد توابل السمك تقدروا انكم تلقاوهم في الناس اللي عندهم العطاره ولا تشريوهم هكا جاهزين، بحيث انكم كتكونوا متاكدين من الجوده ديالهم. غادي نزيد شويه ديال المعدنوس، انا جبته هنايا يابس، تقدروا تزيدوا لان مازال غادي نزيد المعدنوس في الشعريه وفي هذا. غنزيد كوميم واحد معلقه صغيره ديال الملحه. غادي ندير معلقه ديال ولا 2 ديال الخرقوم، وعندي شويه البابريكا او الفلفله الحمراء، فغندير حتى هو واحد 2 معالق ديال الفلفله الحمراء. من الاحسن انكم تكونوا متاكدين من الجوده ديال التوابل ديالكم. هنا عندي راس ديال الثومه مهرس او محكوك، فغادي ندير رويز ديال الثومه. وغادي نضيف شويه ديال صلصه المحار اللي هي صلصه المحار اللي كتكون رفيعه، فغنضيف شويه صلصه المحار هذه عندي هكا. فغنضيف تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال صلصه المحار. الدجاج عندي مغسول، كان مرقد البارح في الحامض والملحه، فغنعاودو نغسلوه ان شاء الله الرحمن الرحيم. وغادي نخلط هاد الشرموله كلها بيدي، وغادي نشرمل الدجاج وغادي نخليه يترقد تقريبا واحد الليله. عاد الغدليته كتدخل فيه هاد العناصر كلها. الغدلي عاد غادي نطيبو بشويه ديال الزيت. مع كل دجاجه تقريبا غادي ندير كيلو ديال البصله، يعني غادي ندير تقريبا 4 كيلو، لان حتى ديك البصله كتعطي داك التلبيه ديالها وكتعطي داك حيت حنا خصنا واحد الطبقه ديال البصله اللي غتكون مع هاد الدجاج هذا. فغنخلط جميع العناصر ومن بعد غادي نتلاقاو باش نشرملو الدجاج ان شاء الله. اذا الدجاج ديالي ها هو دا تغسل من الملحه والحامض.
تنشف تحيد منه الماء. فغادي نبدا نشرمل الدجاجه بالدجاجه، وكما قلت غادي نخليه مشرمل. بالنسبه للشرموله فانا غنديرها في الاول بلا زيت باش الدجاج يشرب داك الشرموله، ومن بعد عندي كاس ديال الزيت اللي غادي نصبوا بها. تقدروا ديروا كاس مصص ما بين زيت البلديه وزيت روميه، انا هنايا درت غير الزيت النباتيه. غادي نبدا على بركه الله غادي نشرمل الدجاجه بالدجاجه، وكل دجاجه ملي غادي نشرملها غادي نحاول انني ندخل فيها الشرموله على محل ما بين الجلده واللحم ديالها. فهو فاش غادي يبات في هاد الشرميله غادي يقدر يكون عاوتاني الدجاج مقطع. فاش غيبات في هاد الشرموله فغيشربها مزيان وغادي يطيب فيها مزيان. ديروا فقط عطيوه الوقت باش انه كل دجاجه تشرب داك الشرموله ديالها. فكما قلت غنستمر بهذه الطريقه. كنجيو جهه الفخاض، انا كنهضر بالنسبه للمبتدئات، فكنجي جهه الفخاض وكندخل كما كتشوفوا الشرموله ديالي مزيان من كل جهه. كنشرمل كل دجاجه وكنخليها ترقاد. انا حيت ليهم الجنيوحات، هذه بقى ليها هاد الجنيوح دابا نحيدو. انا ما فيش بزاف اللحم وما ما كاينش ما كاينلاش انه يبقى فيه الجناوح. تقدروا تستعملوهم، انا خليتهم بحال هكا جناوح، تقدروا تستعملوهم من بعد. غنستمر فانني نشرمل الدجاج بهذه الطريقه، ومن بعد غادي نتلاقاو باش نطيبوه هو والبصله. كما قلت كل دجاجه غادي ندير لها كيلو البصله ان شاء الله. بالنسبه الدجاج عندي ها هو دا شرملته كله، غادي نخليه ولكن في اطار التحضيرات المسبقه لان ما غنقدرش كل شيء نوجدو في نفس الوقت. فانا خديت هنايا 300 غرام ديال الزيتون مقطع خضر درتو مع نفس الشرموله. غادي نضيف عليه واحد حك صغير من فئه 70 غرام ديال مطيشه الحك، وغادي نضيف 3 البواطات ديال 400 غرام ديال الشامبينيون اللي هو هذا الفطر هذا العادي، الفطر المأكول. عندي كذلك معه واحد 125 غرام ديال الفطر الاسود اللي غادي نخليها تطلق واحد شويه في الماء طيب. ها هي دي كتطلق في الماء طيب حتى هو ملي غادي يطلق غادي نغسلو مزيان. فغنغسلو مزيان نحيد منه داك التريبه اللي فيه وغادي نقطعوه. غادي نزيدو لهذا الخليط اللي هو غادي نخلطو مع الشعريه الصينيه. فانا عندي 250 غرام ديال الشعريه الصينيه. غادي نحضر هذا الشيء كله ومن بعد غادي نشوفوا كيفاش غنطيبوهم بالزويته ديالهم وبالتوابل اللي غطرف. اذا بالنسبه للعماره فعندنا كما قلت الدجاج غادي نخليوه حتى غادي يترقد. انا كنصر على هذه ديال كيترقد لان خصو يرقد مزيان باش يشرب مزيان داك العناصر عاد كنطيبوه. انا كما قلت درت 3 ديال لي بواط هنايا كما غتشوفوا ديال الشامبينيون اللي هو شامبينيون دو باري. فقطعته درت معاه تقريبا 300 او 400 غرام ديال الزيتون مقطع بالعظم، وزدت معاه 125 غرام ديال الفطر الاسود اللي رقدته في الماء طايب ومن بعد غسلته مزيان وحتى هو قطعته. زدت عليهم هنايا حامضه مصيره مقطعه هي قطع صغيره، وزدت عليها اللب ديال ديك نص حامضه. معاهم درت 250 غرام ديال الشعريه الصينيه اللي حتى هي رقدت في الماء طايب ومن بعد قطعتها او قصصتها بحال هكا. هذا الخليط هذا باش غادي نطيبو. خليت من الشرموله ديال الدجاج تقريبا واحد 3 المعالق كبار درتهم هنا. فغادي ناخذ نص كاس ديال الزيت الروميه، غادي نديرو كاسرونه ولا في الاناء اللي نتوما غطيبوا فيه. ماشي غطيبوا فيه غير غيتشرمل، غير غيشرب شويه او غيشم شويه الريحه ديال السخونيه. وغادي هذا نحيدوه من العافيه. هنا كنبقى لي بعض الطراف اللي هما كانوا تحت فما تقلبتش الشعريه مزيان، فتا هما غادي نقطعهم باش ما تبقاش الانسان يجر هذاك اللي غادي ياكل البسطيله ما يبقاش هو يجر والبسطيله وهاد الشعريه تابعه. غادي نضيف عليهم واحد معلقه كبيره ديال الزبده اللي هي زبده من اصل كما كنقول دائما حيواني من الاحسن لان كتعطي البنه احسن. فتقريبا هنايا عندي واحد 30 غرام حتى 40 غرام ديال الزبده. غادي نضيف شويه الملح غير بالقياس لان عندي شويه ديال لاصوص صوجا، وكذلك غادي نضيف شويه ديال الترياكي صوص. كنا سبقنا وورينا هاد الترياكي صوص في عدد من الوصفات. فالترياكي صوص كتعطي واحد البنه بحال ديال البحر لهاد المأكولات اللي كيدخل فيها هادشي ديال السمك. فغنزيد شويه ديال لاصوص حاره او شاطه كما قلت، وغنزيد واحد شويه ديال واحد معلقه او الراس ديال المعلقه
ولا نص معلقه ديال لا موطار. غندير داك لا موطار. هادشي كله باش نعطيو ديك البنه. كان عندكم شويه الكروفيت وبغيتو تزيدوه حتى الاخر ماشي مشكل، من الاحسن كيجي حتى هو بنين، ولكن انا كنديرها اقتصاديه يعني غير بالدجاج، فانا ما اقتصاديش بزاف، ولكن المهم ما كيتوفرش عندي الحوت، وما باغاش نديرها مثلا. كاين الناس اللي ولاو دابا كيعانيو بزاف من الديابيط من السكر، الناس اللي ما كياكلوش السكر ما كياكلوش بسطيله اللي هي حلوه، فالا درناها على هذه الطريقه كتجيب نكهه مغايره وكتجيب نكهه السمك، وكذلك كتجي ممتازه لان كتجي فيها واحد التعليكه ديال ديك البصله، وكذلك ديال واحد الفرماج احمر اللي غادي نديروه من الفوق وشويه الموتزاريلا، فكتجي من احسن ما يكون. غادي ندير معلقه ديال الكمون كيضيف نكهه هو ديال السمك، وغادي ندير معلقه ديال السكينجبير، وكذلك غادي نضيف غنضيف حامضه وحده اللي هي عصير ديالها او العصير ديال حامضه وحده. غنزيد شويه ديال الابزار. غادي نديو نجيب كلشي هاد العناصر كما قلت فوق العافيه باردون. فغنخلطهم هنايا عندي مزيان. غندير العصير ديال كما قلت ديال الحامضه، وغندير نجيب جميع هاد العناصر، ومن بعد غادي نخليهم على جنب تيطيب ليا الدجاج ونفرتو، وغادي نعسل هذيك البصله. عاد من بعد غادي نمونطيو السطيله ديالنا. فنزيد كما قلت العصير ديال الحامضه والعصير ديال جوج حامضات على حسب الذوق ديالكم نتوما اشنو كتفضلوا. وغادي نديرها تشرب شويه فوق العافيه تشرمل مزيان، ومن بعد غادي نتلاقاو باش نكملوا المونتاج او نكملوا لا بريباراسيون ديال هاد البسطيله بريستيج هذه اللي هي بالدجاج ولكن بنكهه السمك ان شاء الله. اذا من بعد ما رقاد لي الدجاج تقريبا كما قلت ليلى او على الاقل واحد 4 سوايع، فانا غناخذ طنجره غادي نطيبو في الطنجره لان باش يتمرح باش يبقى الدجاج نقدر نقلبو، ونقدر انني من بعد نعسل هذيك البصله اللي غادي تطيب معاه. فانا عندي هنايا البصله غادي نقطعها شنانف، يعني غادي نقطعها طويله. غناخذ الدجاج بلا ما تديروه بلا ما تشدوه ولا علاش، لان من بعد غادي هادي كتلزي 4 دجاجات 4 حتى 5 دجاجات. غادي ناخذ داك الشرموله، غادي نزيد شويه الماء هنا، داك الشرموله كلها غادي تهبط، وغادي نخلي حتى تطلع فيه واحد شويه الغليه. عاد غادي نضيف داك كاس الزيت. اذا هادي غنضيفها فقط الوسط باش ما نغسلش الدجاج. صافي غنديرو فوق الفرن ولا فوق البوطه. انا غنديرو غير فوق البوطه. غادي نخليه ملي طلع فيه الغليه، وغادي نضيف ليه الزيت. ديك الساعه عاد غادي نضيف ليه واحد القدر اللي هو ماشي كثير ديال الماء. فتقريبا كل دجاجه غندير لها كاسه الماء، يعني واحد 4 الكيسات الماء، وغادي نضيف البصله وغادي نسد عليه ونخليه يطيب على المهل بشويه عليه حتى يطيب مزيان ويتعلك مزيان. من بعد غادي نهز الدجاج نحيدو، غادي نفتو نحيد منه العظم، وعاد البصله ونخليها ديك الساعه غادي نزيد فيها واحد الطريقه ديال القرفه، واحد ورقه ديال سيدنا موسى، او عفوا غنزيد دابا واحد 2 حتى 3 الوراق ديال سيدنا موسى باش يطلق كما قلنا هذيك البنه ديال انه فوراق سيدنا موسى دابا راه موجودين. خذوهم هكا وديروهم في شي شبيكه بحال هكا كما شفتوا. فها هما هادو انا كنديرهم في هاد الشباكي هادو اللي كنقدروا نشريو فيهم الليمون ولا الحامض من الاسواق التجاريه. غادي نغسل واحد 2 ولا 3 ديال الورقات ولا حتى 4 على هذا الشكل هذا. غادي نضيفهم كيطيبوا مع الدجاج، ومن بعد كما قلت غادي نحيدهم منين غادي نبغي نعسل البصله. فالبصله ملي غنبغي نعسلها غنزيد لها تقريبا واحد 3 ديال المعالق صغار ديال السكر باش تعسل مزيان وتطلق ليا داك الماء ديالها وتولي واقفه مزيان في المرقه. من بعد ما طلعت الغليه على الدجاج انا ضفت الزيت. دابا غادي نضيف الميها والبصله، ومن بعد غادي نسد عليه ونخليه يطيب.